ما احنا حكينا وأكدنا على فاعليته وعلى أمانة استخدامه. زيت الخروع حوالين العينين كدهن حيريح العينين من ناحية الالتهاب.